واحد القصة ديال واحد السيد دريويش، ودايما كيصلي كيعبد الله، كيدير قيام الليل وكيمشي كيطلع كيطلب الله يسهل عليه. دايما ملي كيصلي كيطلع للسطح كيقول تما فاش قريب الله كيقول يا ربي تسهل عليا. شي 15 عام هو كيعبد الله وكيصلي وكيطلبه يسهل عليه. واحد النوبة نزل عليه واحد الملك قال ليه عندك ثلاثة د الأمنيات طلب فيهم اللي بغيتي. قال ليه ياك، قال ليه نمشي نسول المرأة. ملي نزل عند المرأة ديالو قال ليه اش كان بغيت نمشي نطلب الفلوس، قالت ليه لا، قول ليه اعطيني الجمال نكون حسن من البنات ديال الدوار، نكون انا هي ملكة الجمال. طلع قال ليه هكاك. ملي نزل لقى المرأة ديالو آية في الجمال. ملي طلات المرأة ديالو في المري شافت راسها عجبها، قالت ليه انت شارف خصك تمشي في حالك. بقى فيه الحال، طلع عاوتاني لحقاش عنده بقات ليه جوج الامنيات. طلع عاوتاني قال لها ودي بغيت هذيك المرأة ديالي تولي هيشه. ملي نزل لقاها الهيشه كتخلع عليه الدراري وكتخلعو حتى هو. ارجع عاوتاني قال لها ودي بغيتها ترجع غير كيما بغات، رجعت كيما كانت، رجعت عاوتاني كيما كانت. كلشي دوك ثلاثة د الامنيات داتهم ليه المرأة، ما استفدت فيهم ما والو. يا وكان هكا كاينه المراة اللي كتطلع الراجل، كاينه المراة اللي كتهبطو. كاين الراجل كيكون لاباس عليه ملي كيتزوج كيولي فقير، كاين اللي ما كيكون عنده ملي كيتزوج كيطلع. يا وكان كاينين العيالات زوينين، كاينين الرجال زوينين طيب وحجر. كنشكركم بزاف. وكان بنادم الا غيطلب ما يطلب الطموح الدوني، تيطلب غير السترة ويطلب الله يعفو عليه ملي يمشي لتما باش يلقى الدار ديالو في الجنة. يا اما الدنيا دايزة دايزة دايزة، كيما دوزتيها راه مزيان. يا ما كاين اللي مزيان الا درتي فيه الخير مزيان.